قديش اهبل حتى بخلى بنت تتحكم فيه؟ بقول لك خلاص وما تفتح تنبي. مشاكل. شو بدي اعمل فيك؟ بدك تمشي هون لحالك؟ شو جنيتي نادين؟ سرقة. خطف. وين اخذت بنتي يا وتهديد. فريد فريد، فاضي نحكي ولا بنأجلها؟ لحقت آخر الليل. شو قصتك فيفيان؟ شو المشكلة؟ يوميا بعد الأخبار على MTV.